اللي باقي واحد في 1000 متابع في التيك توك، خليك معايا، كمل الفيديو من الاول حتى الاخر. كنواعدك عندك 4 ديال السوايع غتبقى شاد فيها التليفون، غتكمل 1000 متابع في التيك توك بلا برامج، بلا تطبيقات، بلا ليانات ديال دوك السيتات. المهم باش الفيديو ما يجيش طويل خليك مع الفيديو، انا نشرح لكم الطريقة اللي فيها شوية ديال واحد شوية ديال سميتو ديال كنقول لكم فيها شوية ديال التفكير وداخل فيها حتى واحد شوية ديال الخبث، فهمتي؟ حيت الربح او لا جميع المواقع او لا الانترنت كامل خصك واحد شوية ديال الخبث واحد شوية ديال التفكير تقدر تمشي فيه بعيد. المهم خليكم مع الطريقة. الطريقة سهلة. اول حاجة غتمشي غتفتح compte حساب ديالك كاع الا كان ديالك انت حساب ديالك. غتجي يا اخي بحال مثلا انا هذا هو الحساب ديالي، عندي 900، هذا ماشي الاصلي ديالي، هذا حساب كنجرب بها، هو الحساب ديالي الاصلي انا راه فيه تقريبا 10 K اللي هو هذا، انا غندخل ليه باش تشوفوه، هو هذا فيه 9277. المهم ما علينا، نرجعوا للحساب الاخر باش تفهموا، باش تعرفوني علاش كنهضر. هذا هو الحساب روفيك ساكاوتر بلا ما تشدوا عليا. المهم اول حاجة اخويا باش تكون عارف خويا ولا اختي، حيت راه كاينه واحد الفئة في المجتمع ديالنا عزيز عليهم البنات، او لا عزيز عليهم دوك التصاور ديال البنات وداك الماكياج وداك دوك عارف كيفاش كيشوفوهم، عزيز عليهم داك الخبث. خويا او لا اختي عندك compte ما بغيتيش تبان، بغيتي تكمل 1 K باش تفتح ال live وتولي تهضر ودير 20 ديالك وكذا. المهم ما علينا، المهم بغيتي توصل ل 1000 متابع، ما عليك اخويا غير تبدل السمية، دير شي سميه جذابة، شي سميه زوينة ديال شي بنت، ياك؟ هذه اول حاجة. من بعد غتمشي اخويا لجوجل، غتمشي لجوجل بحال هكا، بحال مثلا جوجل هنا غادي نمشيو نكليكيو نديرو صور بنات مغربيات هكا ولا المهم مغربية، جوجل غادي يعرفوا شنو غادي يعطيوك. تكليكي بحال هكا، ها هما التصاور، غتجي هنايا للصور وغتختار اخويا شي بنات بلا فلتر، بنات يكونوا باينين. المهم انا هنايا ما بغيتش نبين راكم عارفين ال copyright داكشي، ما علينا. غتختار واحد 5 ديال الصور ولا 6 ولا 10 ولا داكشي اللي قديتي عليه، داكشي اللي قدرتي عليه غادي تختارو، وغتجي اخويا غتحطو في التيك توك، غتجي غتحطو عندك هنا، فاهمين؟ غتجي غتحط التصاور ديال دوك البنات وغدير عليهم شي موسيقى، بحال مثلا ندخل عندي انا هنا غنزيد واحد شوية الصوت وغنحيدو على حساب copyright، سمعتو؟ ما علينا. من بعد ما غديرهم، اول حاجة هاد التصاور اللي غادي تحط، انا يلاه حطيتهم تقريبا اليوم، كيطلعوا في المشاهدة، اي واحد غيشوف السمية وغيشوف التصويره غيدير لك متابعه بلا ما يحس. السلام عليكم، غتجي غتقول لي لا واحد النسبة ديال خمسين في المية كاملين غيديروا لك متابعه. هذه الطريقة الاولى. الطريقة الثانية غتدير هاد الشيء هذا، ولكن غتعاون راسك باش غتجي هنايا للبحث، غتجي للبحث، خليكم معايا، غتجي للبحث. فين كاين البحث؟ هنايا، وغتكتب داعم حسابات، داعم حسابات، غتجي لهنا live، متفقين؟ من بعد ما غتجي ال live اخي، تدخل لاي live هنا، ال live اللي كيبان لك فيه متابعين بزاف، بحال هذا فيه 192، مزيان. غتجي غتكتب، تجي هنا غتكتب مثلا متابعة مردودة، متابعة مردودة بحال هكا، مردودة، مزيان. وغدير لها هنايا، غدير لها copier، سمحوا لي التليفون عندي كيتبلونطا لان كنسجل و شي التليفون. غديروا لها copier هكا وغتصيفطوها، ياك؟ غتبقاو هنا copier صيفط، مزيان. من بعد غتجي لهاد البلاصة هنايا فين كاين هاد المتابعين هنا 223، غتكليكي عليها هكا وغتجي يا اخي للناس اللي كيتفرجوا هادو هنايا، هادو هنا بحال مثلا هاد ساره هادي نكليكيو على هادي ساره، غالبا حتى هي غتكون في حالي غير دايرة ديك التصويره واللعيبات، حيت الاغلبية ولا كيدير هادشي. ساره عندها 12. متابعه 12 K تقريبا 13، وهي متابعه 4958. اذا ما نديرش لها متابعه لان ما غتردهاش. غنشوفوا مثلا شي واحد اخر هنايا، كاين هذا عنده 13 تا هما. غنهبط هنايا لتحت، وغالبا ديروا متابعه للدراري لانهم كيرجعوا المتابعه. متفقين؟ شوفوا هاد الرحومه هنايا، هذه عندها 417 متابعون وهي متابعه 625. اذا هذيك ترد المتابعه، غندير لها متابعه غترجعها ليا. فاهمين؟ شحال كان عندي في الاول هنايا ديال المتابعين؟ تقريبا 9007. هنا غادي نشوف شحال غتولي عندنا دابا. هنا كيف درنا نديرو هنايا coller، متابعه مردوده، نعاودوها واحد جوج ديال المرات وغنخرجوا في حالتنا من هنا. وإلا كانوا عندكم اخي الصناديق، بحال مثلا كانوا عندكم عملات، غتجيو هنا ديروا المزيد، او لا عفوا غتجيو هنا ديروا هديه وغتحطوا نتوما شي صندوق. مثلا هنا دير صندوق، تكليكي عليه وغتحط صندوق فيه انت واحد 20 عمله، فراه تما كيتزادوا المتابعين باقصى حد. المهم كيتزادوا بواحد السرعة اللي مزيانه، وثاني حاجة راه كيكونوا متابعين حقيقيين. فاهمين؟ هنا شفنا هذا ال live هذا، ندوزو ل live اخر، ندوزو لهذا هنا حتى هو فيه 420 و 19. المهم ما علينا، غنديرو نكتبو لهم تما الطف ديك متابعه مردودة، نكتبوها باش تبان في التعليق باش بنادم يدير لنا متابعه. مثلا هنا نكليكيو عليها، نديرو لصق، صيفطوها مزيان. هنا غنجيو لهاد البلاصة، نقلبو عاوتاني هنايا فيما يبان لك live طالع متابعه مردودة، عندك 4 ديال السوايع غتكمل 1 K اللي هي 10 اللي هي 1000 متابع. اولا ما بغيتيش الطريقة جاتك شوية صعيبة، راه حاط واحد الطريقة اخرى اللي هي سهلة بواحد التطبيق اللي هو برنامج تيكيو. هاد زيادة المتابعين ديال التيك توك اقسم بالله الى اسهل ما يكون. اسهل حاجة هي زيادة متابعين التيك توك، راها ساهله بزاف، ما كتحتاجش منها واحد الوقت كثير وما كتحتاجش منها واحد الخدمة كثيرة. هاي 909 ومازال راه يلاه هنايا تقريبا، يعني ما بقيتش كنحكر وما بقيتش كنكليكي داكشي بالزربه كيجي. علاش؟ باش ما نطولش لكم الفيديو، فقط وريتكم الطريقة اللي هي طريقه الصراحة فيها واحد الخبث وفيها واحد المكر، ولكن السوشيال ميديا كاملة راها هكا دايرة. باش تطلع compte ديالك ضروري خصك تكون حتى انت كتخدم معاهم القوالب، لان هادشي هذا كامل كله قوالب، وباش تربح الفلوس راه خصك دير القوالب. هذا ما كان، هذا هو الربح من الانترنت. وكان هذا هو الفيديو ديال كيفية زيادة متابعين تيك توك، او لا كيفاش تزيد متابعين تيك توك. هذه طريقه من الطرق اللي شرحت منهم بزاف، وتهلاو الدراري.